اثمنه عادية زعما ما كرهتش انا يزيدوا في كل شيء. مزيانه هاد الزيادة بالنسبة للشعب، مزيانه بزاف، اي والله. وتا سمعت حتى الترامبيه د ازايله قال لك 7 دراهم. انا كنظن بان الشركة مضروره، الشركة مضروره بزاف، خصها تعمل لها شي 80 درهم الازايله ويزيدوا في الخطوط كامله، فهمتيني؟ وحتى الحاجات اللي باقي ما زادوش فيهم، ما كرهتش زعما الحكومة تراجع المواقف ديالها وتزيد في كل شيء، فهمتيني؟ خصوصا دابا بحال دابا مثلا المواد، بحال دابا ملح كتباع بدرهم، فهمتيني؟ كنظن بان خصهم يشوفوا يزيدوا فيها، يعملوا لها شي 60 درهم الكيلو ولا 70 درهم، فهمتيني؟ وفهمتيني زعما الزيادة مزيانه، صالحه، صالحه للشعب، صالحه لهاد الزيادة زعما. انا هو هذا الراي ديالي، فهمتيني؟ باش عاود تكون المداخيل والحكومة تدخل فلوس، فهمتيني؟ باش عاودوا ما فهمتيني؟ عاد بيسينات دابا الصيف كيديو لهم الصاير بزاف، فهمتيني؟ الماء وهذا، وفهمتيني باش يسكسفوا على الفيلات ديالهم، يتهلاو في راسهم، يربيو عاود الجرة ديالهم، القطوط ديالهم.